راعيونا جماعة lavage، راعيونا، وخاصة كنساء تعبتونا. يا مدام، يا مدام، تحكي معايا؟ انا نحكي وحدي يا مدام. تحكي عليه هكا شلاكة، جيتار، راكيتات، cartable، كرسي. قلقك هذا كي نشوفش عندي انا هنا. وش عندك لهنا يا مدام؟ تحب تشوفش عندي؟ اهو هز الكرهبة lavage، هز ليلى ال club، اقضي عيد ميلاد، charge mentale، charge mentale، عيب هذني ما عادش نجم انا راهو. ايش معناها؟ نهزها انا مدام؟ مالي شكون يهز؟ شكون يهزها؟ شكون يهزها؟ اش عندك مدام؟ يهزها المسيو، شريك حياتك، حبك، خوك، ابوك. علاش انا مدام؟ Bon فكرة، كان نقلبو؟ نقلبو. تعمل هنا يا اخي بلاصتي؟ ايش يا ماما ايش؟ هذه الكرهبة lavage على باش نشري كراس الموسيقى machine à laver نتاع غدوة. فينك ال to-do list نتاعي خليني نقيد. هو صحيح كيف العائلة واحد برك يقوم بكل شيء، الحكاية متعبة برشا وفيها برشا عبء ذهني، لكن فما برشا كوبلوات حكاو مع بعضهم ولقاو برشا حلول باش يعيشوا سعداء. شوفوهم بعضنا. هي بطيئه برشا. انت ما تحكيش تفوتي. بطيئه برشا معناتها في التطيب، سلاطه تنجم تشدها ساعتين. اما تجيبها لك قد قد. قد قد كعبه قد كعبه. معناتها تقصهم des cubes منظمين 3 ملم على 3 ملم قد قد. Donc انا ما نجمش. يلزمني تك تك، donc à certains moments ندخل انا الكوجينه باش surtout كي نبداو مزروبين. قولي تو يتنظموا في معدتك. أنس جميلي، أحمد السي، مؤسس الشركة، مدير تصوير، وعندي شركة إنتاج. عندي ولدي عمره 5 سنين اسمه زايد. اللي حاضر يزازي. أنا موجود في الدار، أنا نقضي، هي موجودة في الدار، هي تقضي، موجودين زوز نقسموهم باش فيسع فيسع نكملوا. تقاسم الأدوار في دارنا فيه عدالة بصفة كبيرة، معناها اللي يمشي مع أهداف الحياة الزوجية والمصلحة الولدي. تقاسم الأدوار احنا عملناه presque 50-50. اي اما ça arrive كيف نبدا انا نخدم تولي 70 عندك و30 عندي ولا حتى 100% عندك. ونجموا نقلبوا من غدوه. Exactement ça. جيت بطبيعتها. En fait اول ما عرسنا كانت تخرج 7 نتاع الصباح تروح 8 نتاع الليل، donc لقيت روحي انا في الدار اكثر منها. جاو تقاسم الادوار، وليت انا نعمل حاجات في الدار اللي هي ما تخلصش تعملهم، donc اللي هي باش تروح 8 نتاع الليل باش تقوم وقتها طيب زاده ما يجيش، وليت انا طيب. Et surtout كي عرسنا هي ما تعرفش طيب. روح انا 8 نتاع الليل، اذا كان انا باش نقعد نطيب ولا نقضي ما عادش باش يبقى لنا وقت لنا احنا نقعدوا مع بعضنا. بعد كيفية خرجت من الخدمة ولينا وقتها 50-50 في كل شيء. صحيح انا وليت في الدار ماخذين 50-50، mais j'étais enceinte وقتها زاد كيف كيف، مازال الحقيقة charge عليه هو يحب يقول العكس. تقول الحقيقة. اي حاجة تتعمل في الدار نعملها، ما عنديش مشكل، ما عنديش limite معناتها في قضية الدار، ما عنديش حتى limite ولا حتى barrière. فما الطبيب وفما قضية الدار معناها تسيق وال ménage وكل شيء، هذوما الحاجتين généralement مع بعضنا. Vraiment ال ménage يتعب معناها دار وتسيق وكل شيء، نستناو وقت اللي نبداو زوز ما نخدموش نعملوا ال ménage زوز مع بعضنا. حكينا على راحتنا كيفاش انا وياه باش نعيشوا مع بعضنا مرتاحين. اهم نصيحة بالنسبة لي انا باش ال couple ينجح، الحاضر يزازي في الدار، اللي حاضر يعمل هو ال tâche هيك، ما فماش هذه ال tâche نتاعي وهذيك ال tâche نتاعك. راهم les tâches نتاع الناس الكل. وبالنسبة لي أنا أهم نصيحة ال communication، وأحسن عيشة زوجية هي كيف يكونوا ال couple أصحاب، مرا وراجلها معناها زوز أصحاب وديما عايشين مع بعض، c'est beaucoup mieux وعيشة ترتاح. في الدار، أي في الدار نجمو نقلبوا أدوارنا، دور واحد ما نجموش نقبلوه هو السياقة. أنا خاطرني ما نسوقش ومانيش باش نولي نسوق. كل شيء هو ينجم يعمله، كل شيء انا نجم نعمله، اللي يحضر يزازي، المهم مش واحد تعب وواحد قاعد، c'est pas logique ça. هذا اهم حاجة نتصور في ال couple. وانت شنو رايك؟ اللي قلته انت مبروك. لا عاد عطي رايك. هذاك مش نزيد على كلامك اكثر من هكا، هذاك هو. احنا اهم حاجة في ال couple هو ال partage. انا متاكد حكاو هكاك خاطرهم بحذا بعضهم، اما كان جا كل واحد وحده تكون الإجابة مختلفة. نتفرجوا. كل شيء يعملوا بالكدا. الحاجة اللي عملها بالكدا حطان الطاولة، الحق يتفنن في حطان الطاولة مش كيفي أنا نحط كيما جي، خاطر finalement باش ناكلوا الفايدة كيف نعملوا جو مع بعضنا، أما هو يتفنن تلقاه حط الطاولة ويجبد المعون الكل ومن بعد فما معون باش يتغسل. كي ندخل الكوجينة الحاجات نعملها بالكدا، أي حاجة في الدار هي تعملها presque خير مني. وطوين الحوايج هي تعرف تطوي الحوايج، انا ما نعرفش نطوي الحوايج. برشا حاجات انا نعملهم بالكدا في الدار، تحميل الدار، الحوايج، نرجع للحوايج اللي انا نخملو بالكدا خير منه هو. الحاجة اللي عملها بالخايب طويان الحوايج، alors là راهو يطوي بطريقة تحل من بعدك ال dressing تتصدم. انا dressing كيف نطويه كي تحلو عبارة تابلو. فماش حاجة تعملها بالخايب. bon قصان الغلة، تعرفش تقص الغلة. كنت بنينه نكره التطيب خاطر يضيع لي برشا وقت في الكوجينه ونحس روحي ما عملت حتى شيء، بعد نقعدوا نفطروا في دقيقة نص ساعة على نهار كامل وانت واقفة. انا ما نحبش التسييق، مش نكرهه اما ما نحبوش، اما نعمله. اكثر حاجة تنرفزني دوب مع راسنا ما توا ما عادش الاستهتار نتاعو بالاوراق، معناها عادي تلقاه ضيع شهادة ولا ضيع ورقة مهمة ولا ما عندوش CNSS. جملة قد ما انا منظمة في اوراقي وكل، لقيته هو مستهتر تماما. فماش حاجة كبيرة تنرفزني، ما فماش حاجة كبيرة تنرفزني vraiment في الحياة مع بعضنا. برشا حاجات يعملهم يخلوني فرحانة برشا، حتى كيف معناتها ابسط حاجة، حتى كي ندخل للدار يكون يعني في حاجة ويجيني وهكا il me fait un câlin وكل، نفرح برشا. في الدار les tâches ménagères ساعات نمشي نخدم ونخلي جبل معون ولا حاجة، ben نروح نلقاها اعملهم، même si حاجة ما يعملهاش بالكدا نفرح كي نلقاها نقولوا شطر عاملين، من بعدين كيف نلقى وقت باش نريقلها خير وكل نفرح. الحاجات اللي تعملهم هي للدار كله يردوني سعيد. اكثر عركة تعاركناها على ال CNSS وال carte pro. اكبر عركة عملناها على ال carte professionnelle وال CNSS، وصلنا presque للطلاق. معناها وصلت هكا هاو مانيش باش نكمل عيشتي مع راجل مستهتر هكا، surtout كيف جبنا ولدي. ومن بعد رجعت لمخي ونظمت معاه الاوراق، وبعد سمعت كلامه مشيت عملت carte professionnelle وعملت CNSS وهزيته بالكرهبه، juste هو يمشي يصب الاوراق وكل، وقعدنا مع بعضنا communication. انا عملت فيه برشا عمايل. كيكة لا تعملي برشا عمايل. حطيت له مرة numéro في الانترنت وقت روح مغشش، il était avec ses collègues ولا ses amis وكل، جاوه تليفونات غريبة. مرة قاعد في الخدمة نخدم مع الولاد، ضرب تليفوني une femme قالت لي مسيو امان l'épilateur هذاك راهو انت حاطه ب70 وانا عندي كان 60. قلت لها سامحني مدام يظل غالطه. قالت لي لا لقيته في طيارة ولقيت ال numéro هذايا صحيح مكومبوزيتو. هبطت قطعه للبيع في طيارة وحطت numéro انا وانا ما في باليش. donc ديما يجوني تليفونات من style هذايا نتاع هي يا باش تشري حاجة يا باش تبيع حاجة تحط contact نتاعك. يعمل كل شيء بحق. تعمل كل شيء بالسهل الحياة، الحق نتاع ربي تعمل كل شيء. من اكثر الحاجات اللي تعملهم هي بالسهل الحياة اللي انا ما نسوقش وهي تسوق. donc حتى كي نبدا ماشي انا نخدم، هي تنجم توصلني للخدمة وتروح بيها. لقيت له حل باش نجيبوا الفلوس باش نحلوا ال société معناها. باش نسهل لها الحياة نحاول انا نعوض الحاجات اللي ما نجمش نعملها. مثلا نهز زيد نجيب زيد، اللي هو زيد ولدنا اخترنا باش يكون قرايته قريبه للدار، باش à pied نجم نهزو نجم نجيبو، au moins نرتاحها في حاجات اللي انا نجم نعملهم 100%. زوز تبدلنا. بالطبيعة كنا نتبدلوا، انا تبدلت وهي تبدلت، اما زوز تبدلنا لمصلحة ال couple. حتى في معاملتنا لبعضنا تبدلنا، حتى الحب زاد avec le temps معناها، وما عادش نجموا نستغناو على بعضنا توا زوز. يا مدام، يا مدام، دبشك. لا ما نحبش. شنو؟ العبء الذهني مش خاطرك حكيت عليه اللي هو باش يختفي. تحبش تهزم؟ شنو نعمل لهم انا مدام؟ انا راني حاجة خرجتها من ال charge mentale نتاعي ما نعاودش نحطها فيها، تعرفي كيفاش؟ مش لازم. وما تنساوش باش تلايكيو، تبارتاجيو وتتابعونا على بيناتنا انستغرام، فيسبوك، تيك توك، يوتيوب، وقراو بيناتنا.com.tn.